بلا ما نهضر على المهن المتعلقه بكل ما هو ثوره تكنولوجيه. هادشي ديال المتعلق بالانترنت. دابا شباب راه جالس عندك انت في السانكيام في طرون كوماند وفي التاسعه وراه كيدخل فلوس من دروب شيبين. مشى السيد كيبيع ويشري السلعه كتجي من الشينوا وتيدوز لهاد الجي وكيجيب السلعه من سنغافور ويحطها هنايا وبيبقى خدام السيد وانت مازال كتقول ليه اجي نقراو الغطاء النباتي لروسيا والاتحاد السوفيتي سابقا. في قبل الحاج راه كنتكلموا على واحد الجينيراسيون من ناحيه المعلومات فايتاك انت بسنوات ضوئيه. اذا لا بغينا نتكلموا مع الوليدات وبغينا نحققوا واحد القفزه معينه ونخرجوا من هذاك النظام، داك البروسيسوس، داك النظام ديال تكوين المستهلكين، لابد من اخذ بعين الاعتبار هذه المتغيرات اللي حنا دخلنا في الضيق ديالها. وليداتنا ولاو فايتين على المستوى التكنولوجي، فين حنا باقيين شويه شادين الخط معاهم على مستوى ضبط الاولويات والقيم. وهذه هي المنظومه اللي ان شاء الله تعالى ما نتكلموا على قضيه الاسره، لابد للاسره من اعاده برمجتها على هذا الباب هذا. ما بقيناش كنعطيو للوليدات معلومات، ما بقيناش كنعطيو للوليدات يعني ما هو معلم جاهز. كيف كانت المساله شحال هذه، الوليدات ما بقاوش محتاجين منا دي كومبوت كتصايبهم لهم وكتعطيهم كياكلوهم فيهم كاع ديك الفيتامينات اللي غيحتاجوها قبل النمو. هادشي ولاو تيلقاوه، كاينين الناس مصوبين لهم لي كومبوت كيفاش تفكر، كيفاش تحدد الاولويات، كيفاش دير. النظام العالمي القائم تحت سيطره الشركات المتعدده الجنسيه ما بقاش كيخلي لك انت هذه الفرصه هذه. انت بقات عندك حاجه وحده، ان تضبط مع هاد الوليدات هادو صغار ولا كبار، ان تضبط معهم منظومه القيم ومنظومه الفكر اللي تقدر تخدم معاه. هو انك تصايب ليه اليات التفكير. ولدي الله يرضي عليك عاود صوب المنظومه ديالك كيفاش تفكر، كيفاش تكتسب المعلومه. اما المعلومه واجده خدموا عليها الناس، كيفاش تعزل اشنو خصك تستهلك، اما المواد اللي غادا تستهلك سيبوها لك الناس. تلاقيت مع واحد الشاب كان قرا معايا في البريمير وفي الكوليج، ودازت مده مشى هو شق الطريقه ديالو وانا مشيت من جهه اخرى، وفي 2003 تلاقيت معاه جاب تاع اقدار ديال سيدي ربي، تكلمنا من هنا تكلمنا من لهيه. هو مشى لهادشي ديال مع الوالد ديالو الى اخره الله يبارك لهم، مشى فهادشي ديال صناعه النسيج والالبسه، داكشي ديال التكستيل. فجبدنا الهضره الى اخره، قال لي يا خويا ياسين، قال لي انا ملي دخلت لهذا الدومين قال لي عاد باش حسيت الى اي حد عباد الله خدام علينا. قال له حنا مساكن خضار، هادشي في 2003. قال لي عندنا دي كروكي اي دي موديل ديال التريكوات اللي غادي يخرجوا على مود في 2010. هادشي في 2003. يعني اش غادي تاكل، اش غادي تستهلك، اش غادي تلبس، هادشي جايك ومصوب. اش تيبقى لك انت؟ تيبقى لك هذاك اللقاح، هذيك الجلبه ديال منظومه القيم اللي ممكن انه الوليد ديالنا وسط هذا الشيء كله يقدر يثبت ويقول هذه مزيانه ليا وهذه ما مزياناش ليا. والا راه الشباب اللي هذه واحد 5 سنين ولا 6 سنين كنتي تقول ليه نعطيك 50 درهم وسير عند الحجام وقول ليه يدير لك 2 خطوطه في راسك واجي عندي سير باغي غدا للمدرسه، يقول لك هكا خويا 100 درهم وعطيني اتساع، واش بغيتيني نتشوه قدام عباد الله؟ نفس الشاب هو دابا في سلك الاجازه، يعني مقبل على سوق الشغل، همه كيفاش يرطب هذيك اللعيبه باش تطيح هنا باش يدير بحالها. همه كنقول لك الهم الاول والاخر. هذيك الشابه اللي كانت متعفه باقا في الثانوي الاعدادي والثانوي التاهيلي باقا سميتو خايفه ولا كترد الباب منين الصدفه ديال الطابليه محلوله، الصدفه ديال الطابليه محلوله. هي دابا الان في سلك الاجازه لا ترى اي باس بان يكشف منها ما لا يجب ان يراه الا يعني اخص المحارم، ما على بالهاش، بل تراه يعني مدعاة للفخر على اعتبار انه سبيل للتحرر وسبيل للتعبير عن التقدم. اذا هذه الحركه من هنا لهنا راه مجموعه من الشباب لو سولتيه عليها ما غتلقاه والله ما فكر فيها ولا ما حسش بها انت دازت بها.